هلا حبايب قلبي، رجعنا وياكم في فيديو جديد. اليوم من الكوت رايحين للعمارة، يعني نقطع فوق 100 كيلو ورايحين للعمارة. اليوم الفيديو عبارة عن جمال العمارة، عن أهل العمارة، عن الكرم العراقي، ما حاجة واحد يحكي عليه، عن طبيعة العمارة وجمالها. ما اريد احرق عليكم الفيديو، خلونا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس على مود يظهر لكم كل المقاطع الجديدة، لان قاعد ما نشوف نتعب وما نلقى لايكات ولا ماكو تفاعل. فسوونا واهس، خلونا على مود نستمر ننشر لكم كل شيء. ويا محافظة حابين نروح لها قولوا لنا وكتبوا لنا بالتعليقات، وخليكم ويانا بالفيديو. بززوا لك. لا حرير مو هذا. هاي من تجيب غزال من العمارة كانها صخلة. هاي قوية من نفسي. صحراء. شوف الرملة ما شاء الله. برفقة تمير ومحمد ابو العمارة. شباب الصيادة منين خايفين؟ ما خايفين يدقونه بس اذا طبقاهم. الحمد لله ما خايفين جايين. والله ما خايفين. ليش نخاف؟ غير بيتنا الثاني. ها سنبل. شنو قاعد شو تسوي هنا؟ والله اليوم عشان ما بشر هنا اليوم شوفه. إيه. من العمارة جاي نتونس. يا والله. بشر هنا ينام تشوفه. جايين نمشي بالطريق وشفت هذا ينفذ خطيا ميت مقلوب على ظهري. بس يبززوا لك. لا حرير مو هذا. ليش؟ بيك مرض؟ بس والله يبزز. وهم نمشي بالدرب ولقينا مكان قنفذ، ما ادري جريري ما ادري يربوع. صور صور. إيه، يا شوش حشيشة متروسة الدرب. هاي هنا البلابل بوقت موسم التزاوج مالتني كان هنا خير من الله تلقى. تعال واحد شوف وين الغزالة. راح نهرب الى خارج الحدود العراقية مو؟ على كان شنو الزرع طنطا. ها هذا هو مال الغزال. لا وريك شيء مكان قريب نشوفه مو لازم ما يخلونك هاي غير هاي مشكلة. هاي محمية يقولون اول ما جابهم 50 راس. ابغى شعب. خرب عرضك كأنك غزال. شوف شوف هذا غزال هم شوفه. هي هاي المحمية. اي بس هي صحيح؟ هاي ما شاء الله. حتى بالزوم ما شاء الله. لا مش مكشوف هذا، بس انا الزوم يشوش. ها؟ هاي من تجيب غزال من العمارة كانها صخلة. هاي قوية من نفسي. يا برفقة الأخو مرتضى. احس شيء طخ في ظهري. هاي كذا على اول صورة. يلا ايش سوى هاي حركتين بعد شو تبي يسوي؟ لا لا عاطي محمد. شو اسمها هاي المنطقة مرتضى؟ شلات هاي الحدود مال طبعا جينا لقينا هنا شفت اغلبيتهم يعني يسقون عن طريق الابار، مسوينهم هنا حافرينهم بير ويسقون من يمه. بين منطقة ومنطقة شفت بيها بير، يعني هم يخلونهم بير ويسقون من يم الزرع مالتهم. طبعا هم زرعهم اكثريته شفت اصفر، يعني ما لقيت الاخضر قوي كلش. اكو من هناك نمشي بالدرب وشفنا هذا الهدهد، بس كون يبين بالكاميرا. شوفونه شوفونه. شوفون هذا، هاي الجبال كلها. بس دقيقة خليني اقرب، ما يتقرب قاعد. شوفون هاي الجبال. شلون هاي الجبال. صعدنا لشلون شوف المكان هنا كله خضار، ومنتباوع هنا هذا خضار وغادي صحراء. هاي مال تصويرات وفلوقات هاي شو يسمونه، اقول لك مرتضى، كشتات. اي مال كشته يسوون هنا فشي، يعني تصويرات وجلسات. هو مو يسمونه كشته هذا؟ مال كشته. شوفوا كله صحراء. شوفوا الرملة ما شاء الله. هاي هنا شوف الخضار ما شاء الله الغالي. هذا مال تصويرات وفلوقات الا اشرد الله. شوف ذا اللي طلعت هنا بس ميتات. ما يصير بالرمل. بس والله هنا دخيل الكعبة الصورة هنا. خلينا نصور. عوف هنا انا قاعد هنا لا تدوسون. عندك كله شيش. اي على مود نصور منه. لا تبين الخطوط. ماشي. راح نبدل بالدجاجات جايبين ويانا وناخذ لنا هنا صور حلوة، لان المكان حلو كلش عجبنا، وراح ناخذ فيه صور وننزلها همين بالفيديو اليوم. والله يتحرك. شنو هذا؟ اكو هنا بيوت قديمة هنا؟ مو بيت كان يصبون يا كان يصبون. والله ما ادري. انه مسلح هذا، مسلح هذا. حوتب كان. طريق غير رد هيك الأمة العربية نوصلها ودور.